واخيرا اختي انا وادم غنعمل لكم سكسو نهار الجمعه، وغادي نشارك معكم نهارين نهار الجمعه. ما كنشاركش معكم بزاف البنات وما كنعمل سكسو بزاف نهار الجمعه. انا نقول لكم السبب علاش ما كنعملوش بزاف. ايوا صافي، انا عبد الحليم كندخل كنقول له قول mini vlog، كيقول mini vlog. المهم السيد عامل لي خاطري، الاخر كيقول لي الله يرزقك الصبر اختي، هادشي ديالك بزاف. ايوا صافي، هنا شعل عاود الند. عبد الحليم كيحماق على عاود الند، ما كرهش كل صباح يشعلو. انا ما كنبغيلوش حيتاش ما كيعجبنيش الريحة ديالو، ولكن هذا طلع مزيون، خاصة نهار الجمعة خصو ضروري يشعلو. هذا جانا مع هذا ال pack البنات، جا مزيون والله الا. ايوا صافي، النسيمه ديالو كتبقى في الدار. المهم ريحه العود اختي. صافي البنات، كنجمع من هنا شوية الدنيا. نتوما عارفين شنو كاين، ضروري خصني نجمع الدنيا من هنا عاد ندخل الكوزينه، واخا يكون عندي طون في الكوزينة ضروري نجمع. وصافي البنات، هاد الزربيه هادي كنت عملت لها ديك المنديل باش ما توسخش البنات من ديك الاتجاه، حيت اي واحد كينزل الصباط ديالو كيتاداو مع الزربيه وتما كتوسخ. ايوا صافي، بغينا نحافظوا عليها اختي، ديك البلاصة ضروريه. ايوا صافي، كان عندي المنديل وانا طاح بالي واحد الفكره، عرفتوا هذا، سمحوا لي لوستي ومراد لوسي كنت مشيت عندهم واحد المرة وعطاوه لي اختي. كان وقيله ادم كان شي برودة ولا شي حاجة وقالوا لي غطي به ادم. ايوا اختي بقى لي عرفتوا شي عام هو عندي، سمحوا لي اختي من عندي الله يسامح. بقينا كنعاودوا الجنة assorti اختي مع الزربيه. صافي دوزات شهرين الشتوى والساعة رجعوا لكم. صافي البنات، هنايا جنة assorti كما قلت لكم مع الزربيه، وبقينا قلب من هنا قلب من هنا عاود من هنا. في الاخر عبد الحليم قال لي هكذا غنعملوه طواه، جا الصراحة مزيون. ايوا صافي، ادوم ادم كيمونطي معايا، قول لهم ادوم يلا قول. زعما السيد كيغلط الصوت ديالو، زعما السيد راجل، الرجولة منذ الطفوله. قلت لكم البنات، صافي هنايا جيت نعمل السكسو ديالي البنات. كما كتشوفوا عملت التفايه على البوطه. المهم نتوما عارفين القرفه والسكر وهادي وشوية الزويته، وكان نعمل هذا شنو اسمه على البوطه. والسكسو ديالي اول مرة نعمل له الماء سخون البنات، انا كنعمل غير الماء بارد، ولكن عملت له الماء سخون هاد المرة ونشوفوا كيفاش يجي. اول مرة نجربو بالماء سخون. ايوا صافي، عبد الحليم هنايا كيلاهي ادم، نتوما عارفين كيدخل عندي الكوزينة كيروني. هنا بديت كنعمل الخضرة ديالي اللي قاصحة باش طيب. عملت البطيوطه العواول ضروري اختي، البطاطا انا بيديك اللي عجبني الصراحه. ايوا صافي، هنا كنقيسوا هاد اللفت واش مزيونه ولا لا. ايوا صافي، عملت البنات داكشي اللي كيعجبنا حنا، ولكن تقريبا راه عامله كلشي، القرعة الحمراء والخضراء والكروم وما نعرف شني واللفت والبطاطا والجعده والصلاة على النبي. صافي عبد الحليم هنا كيعمل يا اختي شو زعما كنقول عملي الزيت كيعمل لي فوق يدي. دابا هذا خايل ها سير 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 دوز دوز اختي. شنو كنت غنقول لكم؟ صافي عملت الكسكسو ديالي طيب يتفور. هنا غادي نعمل الدجاج بوحدو البنات. انا كيعجبني الدجاج بوحدو باش كتجي المريقه ديالو مزيونه وكيحافظ على ديك البنه ديالو. وصافي جوزت هنا بواحد الفريغونه. المهم نتوما عارفين سكس فشوش على الارض. وقلت لكم البنات، هنا صافي التفايه ديالي وجدت، ولكن ماشي وجدت، راه كثر من وجدت، راه حرقتها. ايوا صافي اختي، ميك عمل نفسك ما شفتي والو، عبد الحليم قابل عليها وصافي. المهم الخبر في راسكم. وبالنسبة للسكسو البنات، علاش ما كنعملوش نهار الجمعه؟ حيت عبد الحليم نهار الجمعة كيكون خدام وكيجي حتى ل6:30. وصافي كيقول لي ما تعمليش سكسو نهار الجمعه، كيقول لي انا كنجي جيعان، سكسو مع المعلقة الاولى مع الشبعه مع الجوع مع الشبعه، يعني كما كيشبع كيجوع، وكيقول لي خصني المريقه نغمس، فهمتوا. وصافي انا كنت كنمشي عند الوالدة كل جمعه كناكل عندها سكسو. انا بدي ما عنديش معاه بزاف، ولكن واخا كناكل مع عند الوالدة كنجيب له حقه، يعني كنطيب له وياكل. المهم صافي ما كنعملوش بزاف صراحة الله. ايوا صافي البنات، هنايا وجد اختي ندوق ضروري اختي قبل ما ننزل لهم ضروري. وصافي ندوق معكم. وصافي البنات، وهنا كنعيط للعوال كنقول لهم هيا يا اطفالي لقد حان وقت الاكل، واقول لكم يا مشاهدي الفيديو انتشروا لقد وصلنا الى نهاية الفيديو، مع السلامة يا اصدقاء.